السلام عليكم في قناة ربيعة النجاري من جديد، فيديو جديدة ونهار جديد. اليوم ان شاء الله غادي نديروا واحد الكاطو دانيفرسير، يعني الكاطو ديال عيد الميلاد، واللي غادي يكون سهل بزاف وفي متناول الجميع وما فيهش مقادير صعيبه، كلشي سهل، ما غاديش نديروا تعقيدات. اليوم كلشي بسيط ومزيان وسهل. قبل ما نبدا لا فيديو كنرحب بالناس اللي اشتركوا معايا، كنرحب بهم بزاف وكنشكركم وكنشكر الناس اللي كيتفاعلوا معايا دائما، ومرحبا بالجميع. ما تنساوش الاشتراك وسبسكرايب وصابوني، تفعلوا الجرس باش توصلوا الاشعارات ديال الجديد، ولايك الا حبيتوا. يلا غادي نعطيكم النتيجه النهائيه موراها المقادير وموراها نطلقوا الفيديو. Upon your face, I wish you see yourself as someone else's eyes. Do you see or do you really see? I feel the night coming, going down the stairs. Oh, my phone's ping me up the stars. The stars where I can be with you. The stars. Faces in the dark, places that we fly through. Just a million apart. Rain. اول خطوه غادي نبداو بلا جينواز لو غاتو. غادي نحتاجوا له 8 ديال البيضات. غادي ندير غاتو شويه كبير. غادي نحتاج له 250 غرام ديال السكر سنيده، لو سكر سمول يعني حبيبات. وغادي نحتاج الدقيق يعني الطحين فورس ديال الحلويات نوعيه جيده 250 غرام، يعني ثلث. وغادي نحتاج شويه ديال الملحه، غير اون بانسي باش كنصححوا الذوق. وغادي نحتاجوا شويه ديال لا فاني كنكهه، يعني ممكن تبدلوا النكهه وديروا نكهه اخرى. غنحتاجوا 2 معلقات كبار ديال النشا ديال مايزينا، هذا فاكولتاتيف، يعني غير زايد لما بغيتوش ديروه ماشي مشكله. اول حاجه غادي نبداو بالبيض، نهرسوا البيض. غندير الملح ونهرس البيض نديروه هنا. بعد ما هرسنا البيض كله غادي نديرو عليه سنيده السكر، وغادي نديرو لافاني، نص معلقه صغيره. ممكن ديروا لافاني السائله، انا عندي غبره. هذه غادي نحركها فوق بان ماري، غادي نديرها في بان ماري حمام مريم، ونحرك حتى تسخن مزيان. عاد نجيبها نديرها في الباتور الكتريك هنا. دابا فوق حمام مريم ونبقى نحركها حتى نحس بانها سخنات، ولات داك 50 درجه. صافي تما نوقف ونكمل في الباتور الكتريك. اللي تحسوا بها سخنات شويه تبقاو ديروا صبعكم باش تشوفوا الحراره، يعني خص تجي سخونه من صبعكم من الحراره ديال جسمكم، ولكن ما تكونش طايبه، يعني تقدروا تخليو صبعكم فيها. هنا في هذه الحاله هذه يمكن لكم تحيدوا فوق البان ماري. دابا غادي نديروها هنا، اما ديروا الباتور الكتريك اليدوي، واما ديروها في الروبو هكذايا في العجانه، يعني هي تصايبها لكم حسن ما تبقاو تقاتلوا معها. ها هي دابا هذه غيرت على الطريقه ديال لا جينواز ديال فوغي نوار، بدلت لكم. ما غاديش نديروها بهذه الطريقه، غادي نديروها ماشي البلون الابيض يطلع اون بلون نيج والصفر يولي مع السكر ابيض، لا غادي نخلطوهم بجوج اونصومبل. اذا نبدا.
منين كيولي بحال هكذا داير هاد لو روبون كيكون هاد الشريط هذا كيكون باللي وجد. ها هو ولات بحال اون موس كلها رغوه. دابا غادي نجبدوه. دابا غادي نجيبو هاد الغربال وغادي نديرو فيه الدقيق. نحركو من التحت للفوق شويه باش البيض ديالنا ما يطيحش ما يتخسرش. وكنغربلو بيان سور كنغربلو شويه بشويه وغير على دفعات كنديروش بقه. نديرو الطحين شويه بشويه باش ما يتكورش ما يديرش داك الكويورات لي غرومو ويبقى مزيان. التخليطه غير بشويه ومن الاسفل للاعلى هكا باش ما يطيحش البيض، حيت ما دايرينش الخميره. دونك هاد اللي غادي تجعلو يبقى طالع وفشفش هو هاد الترغويه هادي اللي كاينه في البيض. صافي سالينا. حنا سخنا الفران على 180 درجه من قبل، درناه يسخن وجدنا المول ديالنا درنا فيه الزبده ودرت فيه بابي كويسون دايره فيه الزبده في الجناب. يعني غنوريه لكم وجدين كلشي. بقينا غير نخلطو ونحطو. دابا لاباغي ديالنا واجده. ها هي المول درت فيه الزبده في الجناب ودرت له هكا البابيي. ها هو واجد. دونك غادي نديرو فيه. Wish I spent the summer looking in your eyes, reflecting life through shadows. I feel the sunset coming and you said goodbye, goodbye. Whenever you say me. من بعد ما كبينا العجينه كلها هنا نديرو بحال هكا باش لا كانوا لي بول داغ لتحت ما يبقاوش ويتعمر ويولي قد قد. Me apart, the rain in my skin, tears upon your face. Et c'est parti pour le four. وباش نديرو دي ديكور بالشوكولا غادي نقدروا نستعملوا الوراق ديال الاشجار اللي متوفر عندكم واللي كاين. مثلا هنا انا غادي ناخذ بعض الورقات ديال الشجره ديال المندرين ديال الليمون. تاخذوا ورقات زوينين ما فيهمش الشوائب باش الديكور ديال الشوكولاط يجيكم زوين. I feel the night coming, going down the stairs. Oh, my phone's ping me up the stars where I can be with you. The stars, faces in the dark, places that we fly through. غادي نبدا بون غاناش اللي غادي ندير في الوسط ديال الكاطو ديالنا. الوغ كنحتاج لها 150 غرام ولا مليلتر ديال لا كريم فريش
ها هي اونتيير بيان سور فيها الإدام ديالها كلشي. وكنحتاج 250 غرام ديال الشوكولات اللي عندي انا، اللي لقيت نوع يعني تكون النوعيه الجيده ولا اللي كان. انا درت هذا اللي هو كيشبه الكالا، هو سميتو 5/5 5/5 هو اللي كان عندي. غادي نستعملو 250 غرام. هذه سخنتها في الميكرووند 2 دقائق يعني، ولا سخون، ولات لا كريم فريش ولات سخونه باش غدوب لنا الشوكولاته. يمكن لكم تسخنوها على الغاز، على البوطاغاز. الوغ نخليها شي شويه بعدا، نخلي شي شويه الشوكولاته يسخن مع لا كريم فريش، وعاد نبدا نحركو باش يتخلط ويدوب. وغادي نحتاج حتى 40 غرام ديال الزبده في الاخر، تندوبهم ونخلطهم عاد نزيد الزبده. اللي تكون الزبده كومبليتمون في هاد الشوكولا لا كريم فريش، غادي نديروها تبرد شي شويه، ماشي كومبليتمون ولكن بيد ما تتماسك. غنخليوها دو كوتي بيد ما نخدموا المراحل الاخرى. حسب سيري. دابا غادي ندوبو شي 100 غرام ولا 120 غرام ديال الشوكولات باش ندير به داك الوريقات وهذا اللي غادي نديكوري بهم. وغادي ندوبهم غير في الميكرووند. منين تدوبوا في الميكرووند ماشي في بان ماري، بقاو ديروا 20 سكوند وتوقفوا، عاوتاني ديروا 20 سكوند وتخلطوا. كنظن 2 مرات كتكون كافيه على حسب نوعيه الشوكولات. فوق بان ماري راكم عارفين كديروا هذه فوق شي كاسرونه يكون فيها شويه د الماء، تبقاو تحركوا حتى كتذوب. يلا دابا من بعد ما داب الشوكولات غادي نبدا نطلي هاد الوريقات هادو كلهم، نطليهم مزيان ونديرهم ينشفوا. غادي ديال البسكوس، هاد الوريقات راه غسلتهم مزيان ونشفتهم، ما خاصش يبقى فيهم الماء. راه العدو الكبير ديال الشوكولات باش كيضيع ويتكور هو الماء، سورتو الماء بارد. شي نقيطه ديال الماء ولا تدخل يتكور ويخسر كله. دونك فيت اتونسيون، ما تقيسوش نهائيا الشوكولات بالماء. كاع الحاجات اللي تستعملوهم يكونوا ناشفين. هاد المعلقه، هاد السلافه اللي كان فيها، هاد الوراق، كلشي يكون ناشف مزيان. نكمل هاد الوراق. ندير هاد الورقه هادي ديال البلاستيك اللي فيها دي موتيف، فيها كحفاري ديكوريا، كتباع بشي 5 دراهم ما عقلش، عند موالين لوازم الحلويات. غادي ندير فيها حتى هي الشوكولاط بدا كيجمد. دابا الشوكولاط ما كفانيش، يلا كفاني داك الوريقات وداكشي اللي درنا. عاوتاني زدت ذوبت شويه. اللي غادي ندير به هاد الديكور الثالث والاخير هو هذا، واختياري طبعا. ديكوراسيون راه كتبقى ليكم الواحد على حسب لي مويان اللي موجودين. خديت هاد لابوشيت، يمكن لكم ديروا غير بلاستيكه عاديه وتقطعوها من الخميس، ما تعقدوش الامور. اللي ما عندوش شي حاجه كيعوض، ديما كاين الحلول. الوغ غنعمرها بالشوكولات. غادي نقطع غير شويه من الراس هنا باش تبقى تخرج ليا الشوكولاط رقيق.
هاد الزلافه درت فيها هاد البلاستيك ولا الفيلم اليمونتير ولا البابي الومنيوم اللي بغيتو. المهم ما ديروش مباشره عليها. وغادي نبقى ندير بحال هكذا خطوط ديال شباك. شاط ليا شويه ديال الشكلاط ندير به ديكور، نستعملهم دابا ولا نخبيهم في بواطه من بعد ما نضيعوش الشكلاط. الوغ عندي هذا البلاستيك هذا غليظ كنحطو فوق هذه الورقه ندير به شكيلات. This is different. I deserve to find some self-comfort. So find a way to. بعد ما بقاو شويه في الثلاجه دابا غادي نديموليو هاد الديكورات. ها هما دغيا كيتحيدوا بسهوله. تحت هنا هاد الوراق غير بشويه باش ما يتهرسوش ليكم. نحيدوا الورقه بشويه. We fight and beg and greed and then we go and act like something. And our hearts burn with the heat of 1,000 suns. Yeah, and we cry. بالنسبه للكلاصاج ديال الكاطو من الفوق غادي ندير له الشوكولا. غادي ندير الكلاصاج ميغوار ديال الشوكولا يعني لامع كيلمع. كاينين دي غوسيت اللي هما صعاب. انا غندير غوسيت سهله ديال هاد الكلاصاج ميغوار الشوكولا. دابا ندير معكم دوطخ تيب دو كلاصاج في المستقبل ان شاء الله. نبداو هذا اللي غنديرو اليوم. الوغ عندي هنايا بعدا الماء عندي 65 ولا كاع نقولوا 70 سنتيلتر 70 مليلتر ديال الماء ولا نقولوا 70 غرام حيت كاين الغرام كاين المليلتر. عندي الكاكاو 32 غرام كاكاو بودر المر. عندي لا كريم فريش 70 مليلتر تقدروا ديروها بالغرام. عندي السكر 110 غرام سكر سنيده. وعندي ورقات ديال لا جيلاتين هذه حلال لا جيلاتين حلال 4 الورقات هما. غادي نفزقوهم في واحد الزلافه في الماء نخليهم كيفزقوا بيدمان. درنا البريباراسيون الاخرى بداو بهم. بالنسبه للوراق 4 الورقات لا جيلاتين درتهم في الماء ها هما هنايا كيتفزقوا. وغادي نبدا بالماء. غادي ندير داك الماء اللي عندنا ها هو كاسرونه 70 غرام قلنا. وغادي نزيد عليه السكر 110 غرام ونخليه حتى يغلى. غادي نحركو حتى يغلى. يغلى ويذوب السكر. دابا هو وصل الماء والسكر وصل لدرجه الغليان. الماء داب وهو كيغلى ها هو كيتبخر. هنا غادي نزيدو لا كريم فريش والكاكاو. ونحركو مزيان باش ندوبو الكاكاو. قلنا غادي يتكور سي نورمال ولكن نحاولوا ندوبو. نقصوا العافيه نخليوها مهيله ونبقاو نحركوه هكذايا بالزربه باش ما يديرش الكويرات. واخا يدير الكويرات غنصفيوه معليش المهم تحركوه بالزربه. نخليو شي 3 دقائق حنا كنحركو وعاد نحيدوه.
3. ودابا من بعد ما داز 3 دقائق وحنا كنحركوه غادي نزيدو فيه لا جيلاتين اللي من بعد ما ولا لا زاكسيدون كيكونوا دائما. الو غادي ناخذ هاد الورق ديال لا جيلاتين ونعصرهم مزيان من الماء اللي فيهم هكا هما رطابو ونحطهم في هاد الخليط هذا هو سخون باش يذوبوا وبيان سور نحرك حتى يذوبوا. ملي نحرك حتى يذوبوا غادي نخلي هاد الخليط هذا باش يبرد يوصل شي 32 درجه 30 درجه. منين نقيسوه يجينا بحال الجسم ديالنا ما باردش وما سخونش. تما غادي نكبوه على لو غاتو. دونك انا ملي غنخليه يكون كيبرد غادي ندير المونتاج لو غاتو توتالور. دابا وصلنا لاخر مرحله. خلينا داك الغاناش والكلاصاج كيبردوا وغادي ندوزو للمونتاج. دونك هذا هو لو غاتو ديالنا غادي نديرو ليه نحيدو من المول. نزيد نذكركم بلي لا جيلاتين اللي استعملت نباتيه ماشي ديال الحلوف اللي بزاف غادي يقولوا لي لا جيلاتين حرام وهذا. هذيك ماشي ديال الحلوف جيلاتين نباتيه دونك ما فيهاش مشكل. هذا بايت في الثلاجه. ودابا غادي نقسمو على 3. دونك غادي نحاول كنقط هكذايا وكندير غير القياس اللي غادي نقطع به ونبقى ندور. كنماركيو هكذا غادي نبقى ندخل الموس كتر وكتر بشويه. تقدروا تقطعوه بالخيط. So find a way to get lost. Just find a way to get lost. Yeah, we'll find a way to get lost. So find a way to. نسيت ما قلت لكم بلي خصنا نصايبوا لا كريم فريش. نطلعوا لا كريم فريش شونتيي. عندي هذه الوايت بين كريم كلاسيك. هذا يعني لا كريم فريش اونتيير كامله الدسم. ديروا باختياركم يعني نص كيلو ولا كيلو كله. انا غندير نص كيلو كافي في الصراحه. انا كندير على الله حيت فيه السكر ديالو هذا ما غادي نزيدوا له لا سكر لا حتى شي حاجه. هكذايا تقريبا شي 1 لتر الا ربع. وغادي نطلعوا هذا راه درتو في الكونجيلاتور بارد بزاف. ها نتوما داير الضبابه حيت بارد بزاف وهادو حتى هما كانوا في الكونجيلاتور باش باردين بزاف باش كيطلع لا كريم فريش. يلا توتالور. ندير بحال هكذا المنقار طير صافي بركه. ما تزيدولهاش بزاف لان غادي تولي بحال الزبده تولي قاصحه صافي. يعني ما كاملاش 2 دقائق. وصلنا للمرحله ديال المونتاج. غادي نحط الطبقه الاولى اللي هي كانت الفوق هي اللي رديتها لتحت لان كيكون الديكور ديالها ما زوينش والتحتانيه هي اللي غنردها الفوق كتكون ملسه. غادي نبدا باول حاجه نسقيو داك لو سيرو. درت معكم فوغي نوار الحامض والماء والسكر الكميات اللي بغيتو باختياركم. تحليو بزاف ولا ما تحليوش ولا شكون هذاك. نديرها في بلاستيكه عاديه ولا في بوشي طوندوي بحال نديرها لكم في بلاستيكه عاديه باش نبين لكم بلي ماشي بالضروره خص يكون الماتيريال عاد تخدموا. يعني نقدروا نديبانيو بشي حاجات ماشي مشكل. الو ضروري لا جينواز تسقى لان ما فيهاش الدهنيات ما فيها لا زبده لا زيت. دونك ضروري كنسقيوها باش كتجي رطيبه وزوينه. من بعد كناخذوا الكاناش ديالنا. راني باطيتو شويه بالباطور باش تقل. غادي نديرو الطبقه الاولى نص لا مواتي ديال الكاناش ديالنا غادي نديروها.
all the hashtags, likes and tweets will find a way to get lost. Yeah, and when I pull up to the scene, I wonder what the hell is the cost. And yet I know you've never seen nothing like this before. Yeah, but this is different. Yeah, I deserve to find some self-comfort. So find a way to for nothing. And we fight and beg and greed, and then we go and act like something. And our hearts burn with the heat of 1,000 suns. Yeah, and we cry out loud 'cause we just want attention. And we feel alive from a fake medium. Yeah, I won't accept this life that fate is given. So find a way to get lost. So find a way to get lost. Just find a way to get lost. Yeah, we'll find a way to get lost. So find a way to الان وصلنا للنهايه. هذا هو لو غاتو دانيفرسير ديالنا. كنتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم. انا قلت لكم في البدايه ديال لا فيديو بانه بسيط، ما كنتش عواله ندير فيه بزاف دي ديكوراسيون. دائما ملي غادي تجيو ملي تبداو تصايبوا الحلوى عاد كيبقاو يطيحوا عليكم الافكار. عاد جاتني الفكره انني نزيد بزاف ديال الحوايج هنا، وكيبان بحال كانه معقد، هو ما معقدش. كلكم تستغناو على بزاف د الحوايج اللي هما غير زايدين. مثلا هذا الشيء اللي هنا، هاد الوريضه وهاد لي بونبون. وممكن ما ديروش نهائيا هاد لي بيرل، ديروه بيض سامبل مع الشوكولا اللي بغيتو، ولا ديروا فيه شي لون الشوكولاط بيض وتلونوه. المهم هذه هي لا باز ديال لو غاتو، وعطيتكم افكار، وكنتمنى انها تنال الاعجاب ديالكم. وبسلامه على فيديو بروشين ان شاء الله.